تعليقك هذا ذكرني بقصة طريفة. المفكر العلامة الكبير الدكتور محمد عمارة، فيلسوف وعالم كبير مصري، توفي منذ فترة ورحمه الله، يقول: جلست يوما في أحد المجالس فالتفت إلي أحد المدعوين العلمانيين وخاطبني مستهزئا وقال: من كتاباتك، وله كتب كثيرة، هل أفهم منها أنك تريد تطبيق أحكام الشريعة والعودة بنا للوراء وللخلف؟ قال: فأجبته متسائلا: هل تقصد بالوراء يعني تقريبا 100 سنة عندما كان السلطان عبد الحميد الثاني يحكم نصف الكرة الأرضية، أم عندما كان ملوك أوروبا يحكمون شعوبهم بتفويض من السلطان العثماني، أم قصدك إلى الوراء أكثر زمن حكم المماليك الذين أنقذوا العالم من المغول والتتار، أم إلى الوراء أكثر عندما حكم العباسيون نصف الأرض، أم إلى الوراء أيام الأمويين، أم قبلهم سيدنا عمر وقصص الصحابة وأخبارهم الذين حكموا أكثر الكرة الأرضية، أم قصدك عندما بدأ هارون الرشيد رسالته إلى ملك الروم نكفور من هارون أمير المؤمنين إلى نكفور كلب الروم، أم إلى زمن عبد الرحمن الداخل الذي طوق جيشه إيطاليا وفرنسا؟ هذا في السياسة. أم كان قصدك علميا عندما كان علماء العرب مثل ابن سينا والفارابي وابن جبير والخوارزمي وابن رشد وابن خلدون وغيرهم يعلمون العالم العربي والغربي الطب والصيدلة والهندسة والفلك والشعر؟ أم قصدك في العزة والكرامة عندما يعبث يهودي كافر بعباءة امرأة مسلمة فتصيح ومعتصماه فيجرد المعتصم لها جيشا ويطرد اليهود من أرض الدولة، بينما النساء اليوم تغتصب اغتصابا وتصور وتنشر على القنوات ولا يتحرك جفن منا؟ أم قصدك فكريا عندما أنشأ المسلمون أول جامعة تعرفها أرض أوروبا في إسبانيا، ومن وقتها أصبح الزي العربي العباءة هو لباس التخرج في كل جامعات العالم، ولليوم وقبعة التخرج مسطحة لأنه كان يتم وضع القرآن فوقها في احتفال التخرج؟ أم قصدك حضاريا عندما كانت القاهرة أجمل مدينة بالعالم وكان الدينار العراقي يساوي 483 دولار، وكان الهاربون من أوروبا الفقيرة يتوجهون إلى الإسكندرية، وعندما طلبت أمريكا من مصر إنقاذ أوروبا من المجاعة؟ فأنا أيضا منتظر أن تشرح لي ما قصدك وتخبرني كم تريد أن نرجع إلى الوراء. هذه قصص الصحابة، هذه عصور العز والمجد والفخر في الأمة الإسلامية، فإن انفصلنا وتركنا هذا التاريخ الحافل فيأسى الواحد ويحزن على ما يحدث في واقعنا.